شوفوا انا دائما هكا نقول لكم بعد صباح الخير، عواشر مباركة، تدخل عليكم بالصحة والسلامه، رمضان كريم بالصحة والسلامة وطولة العمر، الله يخلي لكم معز عليكم. ايوا اختي هادشي اللي كاين. شوفي انا دائما هكا فاش كيجي رمضان ولا كيجي عواشر ولا شي عيد ولا شي حاجة، شوف ما شكيت عليكم، ماشي زعما كنشكي عليكم ولا شي حاجة. اختي تضرب في الحيط، ما تضربش فيكم، فيا وتضرب في الحيط، ما تضربش فيكم حيت واعر بزاف. شوفوا تلاقات معايا واحد المتتبعه دابا على الصباح، هي تقول لي البلدية البلديه، قلت لها نعم. قالت لي واش درتي الفيلر؟ واش هذا الفيلر ولا البوتوكس؟ وما عرفتش كيقولوا لي. قلت لها لا اختي ما درت والو، والله ما درت شي حاجة. شوفوا فمي ما يمكنش على الصباح، ما يمكنش ما يمكنش. اختي اش كتعاودي؟ امورك هانيه 5 5 اختي. الحنة تحيدات من ايدي، ما كرهتش عاوتاني نضرب شي تحنينه ديال بصح. قولوا لي اش تشهيت اليوم؟ اقولوا اش تشهيت. تشهيت السواك، ما غنديروش حيت لا درتو خصني نخرج لدرج وانا خدامه. واختي لا شكون اللي عقل على هاد الجلابه؟ شكون اللي عقل على هاد الجلابه؟ كانت كتجيني كتلعب فيا، كنت ما غاده كتلعب كتلعب كتلعب. رمضان اللي فات حيت كنت مديره ريجيم بزاف، وصلت ل 78 كيلو، كنت مديره ريجيم وعاد الناس داك رمضان والله يا ربي تسمح لي وتغفر لي، كنت مريضه بزاف يعني. الحمد لله على كل حال، باقي ما عرفناش من هنا لغدا عاوتاني شنو غيوقع لنا وداكشي. المهم نطلبوا غير السلامة السلامة والصحيحه. الله يعطيكم صحيحتكم، الله يعطيكم ما تمنيتو. كيبان لكم لهي واحد الموكيطات غنفرشهم وغادي نشاركهم معكم. حمقوني، ما عندي ما ندير اختي. انا واحد الانسانة الا changيت نفسيتي كتحسن، الا بدلت نفسيتي كتحسن. كتجي عندي اليوم كتلقاي داري في ديكور، الغدا تلقاي داري في ديكور. المهم اختي ولكن ماشي كنشري شي حاجة واو نتعلق فنتفلق، كنشري هذاك الشيء اللي قسم الله، اللي زعما اللي غادي كما نقولوا، ما عرفت كيفاش غنقول لكم. المهم هاد البواطات ما خلاوش ليا العقل. شوفوا الفيديو اللي حطيت لكم قبل من هاد ستوريات، غتشوفوا هاد البواطات ما خلاوش ليا العقل. هادو شديتهم ودرتهم في ال rangement ديال انا غنصور لكم دابا، ولا دخلوا شوفوا الفيديو. 20 درهم ثلاثة البواطات، ال qualité ديالهم كيحمقوا يا اختي. زعما اللي خرجهم الله يعطيه صحيح، ما نقولش لكم زعما اللي خرجهم. كاينه من الصغيرة حتى الكبيرة. ايوا يديك ما جوج هادو ثلاثة ها هما. شنو اللي خرجهم زعما الله يعطيهم صحتهم. العدس وكيتسدوا البنات، راك سمعتوا على عينيكم. العدس بحال هكا، الفول، اللوبيا وداكشي اللي سميده، شي حاجة اللي مليوحه لك بحال هكا ديريها فيها. ودرت انا عندي rangement كبير وعندي فيه العلو، عندي العلو بالدكه في ال rangement، يعني فهمتوا، كنخشيه وكننفع. هادشي اللي كاين البنات. وهاد رمضان قليل يعني فين غنفطر هنا في الدار، فهمتوا، غنعود نطيب لقسم الله ونمشي عند ماما، حيت مع الخدمة ما عنديش كي غندير. البنات اللي كيقولوا لي علاش ما تمشيش، راني خدامه البنات وخدامه في المحمديه، راني خدامه وخدامه في المحمدية. هادشي اللي كاين. المهم غنعود نشارك معكم في رمضان. بالنسبة لرمضان الوصفات، غنعطيكم واحد الوصفة دمار غنبقاو عليها رمضان كامل كما العام اللي فات، وصفه واحده. ولكن قبل الوصفة خاصنا نديرو gommage، نجهزو الوجه ديالنا ال gommage. وثاني حاجة انكم غتساعدوني على ترطيب الايديات البنات، الله يرحم لكم الوالدين، رطبوا لي ايدياتكم، خذوا لي جليسوليد والمعلوم اللي عطيتكم. راه البنات ولاو كيهاجموني على داك الكريم اللي عطيتكم. خذوا ليا رطبوا لي اليديات ديالكم اختي، فهمتي. اللي عندها حساسية من جافيل دير les gants، les gants شريهم من بيم ولا شريهم من شي بلاصة وديريهم اختي، فهمتي. واجدين واجدين واجدين، فاهمين ياك؟ الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامه، لا فاقدين ولا مفقودين. الله يجعل ربي يسهل علينا ويسهل لجميع المسلمين. وحنا مسامحين وكنطلبوا السماحه، حنا مسامحين وكنطلبوا السماحه، حنا ما كاملينش، الكمال لله، وحنا بزاف فينا العيوب، فهمتي اختي. وهذا الشيء اللي كاين. واحد الحاجة مهمة بغيت ندوي عليها بالنسبة كنت حطيت واحد story مؤخرا، بقاو كيجوني messages وداك الشيء. واش زعما باش نجبد الموضوع ونسوا عليا الموضوع. انا اللي غادي نجبد معكم هو انني غنولي نشارك معكم الطياب، الطياب اختي ديال جدودنا وجداواتنا وداكشي. انا داكشي ديال بريستيج راه ما عنديش معاه، انني نصوب سيجار ونصوب بريوات، الحريره، الطنجيه، اللحم شوية في الفران، هذاك الشيء اللي قسم الله، فهمت. الحوسة معمره، السردين، يا صافي، هادشي اللي كاين. اش بان لك؟ نبداو بسم الله.